نوار أخطر مشعوذة في أرض الجواهر. أنتم بني البشر لن تستطيعوا الوقوف في وجهها أبدا. لا تحكمي على النتيجة من الآن، سنواجهكما حتى النهاية. انتو حبوا حفاضة جود كير؟ الضحكة دي يا الناس وكوتي كوتي يا خلاصوا. حفاضة جود كير في التوفير هي أساسه، وفيها زيت زيتون يحمي بشرته من ساسه الراسه. كوتي كوتي جود كير في حفاضة جود كير، كوتي كوتي جود كير في حفاضة جود كير، بدل النون اتنين شايلاهم جوه العين. بصوا على الحلاوة، بصوا ده والاكل منين. كوتي كوتي جود كير في حفاضة جود كير، كوتي كوتي جود كير في حفاضة جود كير. مع طبقة الحماية الإضافية وزيت الزيتون هتحمي بشرة طفلك لأطول فترة ممكنة وبأقل سعر. حفاضة جود كير تحافظ على البيبي وتوفر عليك. خلص؟ لا باقي شوية. خلص؟ لا باقي شوية. شوت اختي حبيبتي، انا اقدر اقول لا؟ تفضلي. شكرا. من عمر احنا والسعادة صحبة. الوالدة طبخة الغدا اليوم، بس الملح زاد عن اللزوم. طلال قوم جيب زبادي، قوم جيب زبادي، قوم جيب زبادي. كبسة شهي فوق العادة، بس كثر شطة بزيادة. طلال قوم جيب زبادي، قوم جيب زبادي، عشان الأكل يكون عادي. قوم جيب زبادي، زبادي المراعي كل أكل ألذ. الحصول على الكتاب لكي توقظ السيدة آمال من نومها. من السيدة آمال؟ إنها أم مروان ونوار يا ربا. أجل أجل، هذا صحيح. حسنا يا أميرة، أرجوك ألقي نظرة على ذكرياتي، سأدلك على الطريقة لفعل ذلك. الاطلاع على ذكرياتك؟ حسنا، أنا مستعدة يا دلال. طاقة طاقة تشارك الماضي، طاقة طاقة تشاركي الماضي. جميلة جدا. شكرا لك يا مروان. وأنا أيضا يا أمي، تفضلي. أرجوك يا أمي. لماذا ماتت زهرتي الجميلة؟ أرجوك لا تبكي يا صغيرتي. هيا انطلق الآن يا طاقة الجواهر، لا تبكي، إنها طريقة جميلة لإيقاف البكاء. طريقة جيدة لإيقاف البكاء؟ أجل، وقد تعلمت هذه الطريقة في موطني الأصلي أرض الجواهر. أرض الجواهر؟ أين تقع أرض الجواهر يا أمي؟ تقع في مكان بعيد من هنا، وهي مملوءة بالأحلام والآمال يا صغيرتي. وهذا المكان في قلبيكما أيضا، أنت ومروى. لنردد هذه العبارة الآن، إياكما وأن تنسياها. تقولا هذه العبارة: طاقة الجواهر، طاقة الجواهر، طاقة الجواهر، طاقة الجواهر. تريد نوار كسر القفل الموضوع على كتاب الطاقة المحظور، لأنها تظن أن فيه طريقة تعينها على إيقاظ والدتها من النوم، ولكن هذا خطير جدا، لذا لا أريدها أن تكسر هذا القفل، سيسبب ذلك ضررا كبيرا. نوار هيا لنسرى ونوقفها. لنستخدم الطاقة للخروج. الشجاعة الحقيقية تنبع من القلب الصادق. الصداقة. هيا يا طاقة الجواهر، هيا.